اهلا وسهلا يا ايمان، مساء الخير. مساء الفل. احب ابدا كده برجوعك لمصر في زياره تانية، زياره من الزيارات القصيره المتكرره بعد حوالي 20 سنه او اكتر من هجرتك لبoston في الاول ولاحقا يعني كندا. كيف تصفين العوده من حيث البعد والقرب، بس كمان كيف تصفيها في ظل الاجواء اللي احنا فيها، اللي فيه افكار عن البعد والتباعد، مفيش ممارسه قوي ليها على الاقل داخل مصر. احكي لنا كده عن عودتك. انا عودتي هو الحقيقه يعني هو معقد. كل رجوع له طعم وريحه وحتى الواحد لما بيفتكر رجوعاته لمصر يعني بيبقى كل رجوع له فيه صوره مرتبط بيها اكتر من اي حاجه تانية. فانا بس يعني هعطيكي امثله. يعني اقصد انا رجعت اول مره مصر بعد سنه ونص لما سبتها يعني لبوسطن مع البيبي عشان اوريه الاهل. ده غير انك انت تيجي مره اثناء الثوره، جيت زياره قصيره يعني وفي لحظه ثوره. اللحظه اللي بعدها كانت مختلفه تماما. المره دي مع كوفيد 19 مختلفه كمان يعني. فبمعنى انه كل رجوع هو يعني في اختبار لحاجه يعني مسكوت عنها في علاقتك بالمكان بشكل او باخر. يعني في علاقتين مختلفتين لنفس الجسد بالاصوات وبالمكان. يعني اقصد غرب كندا مش بوسطن ومش نيويورك ومش اوروبا. غرب كندا مكان بارد جدا 6 شهور في السنه. المسافات بين الناس قبل كوفيد 19 في تباعد اجتماعي. يعني اقصد لما كانوا بيتكلموا عن التباعد الاجتماعي في الاول كنت بفكر ايه اكتر من اللي احنا فيه. يعني اقصد انا لو خرجت ادخن سيجاره في بره المبنى اللي انا بدرس فيه وفي مثلا حد تاني بيدرس بيبعد كام متر، مع ان هو مكان واحد بس مسموح فيه للتدخين. فبتحس ان في شخصين على الايدج، على يعني الحرف بتاع المكان المسموح بيه. ففي ثقافه مختلفه فيها التباعد الاجتماعي ده طول الوقت، وفيها البروده دي واحترام الخصوصيه، وفيها انك انت صعب قوي جسمك يعدي بين اجساد تانية في شارع. يعني مفيش يعني حتى لو فيه احتفال جماعي بيبقى ده متنظم بحيث الناس ما يلمسوش بعض يعني. وانت بتيجي من ده على حي زي حي المنيل في القاهره، فبتحسي كأنه جسمك فيه حاجات متعطله لمده سنه ولا سنه ونص، وبعدين بس لما جيتي خدت وقت وبعدين بتبدا تشتغل. طيب إيمان، تبدو الحياة وكأنها موجودة فقط لتراقب من بعيد. لماذا جاءت من جغرافيا بديلة، اللي هو أول نشر دي كان في 2006. كنت عايزة أستخدم حوارنا عن البعد من خلال الشغل ده إن احنا نتكلم شوية على اكتشافات الغربة واستخدامك لفكرة شبح البيت الأول أو الوطن أو كده في تجربة الغربة أو تجربة البعد. دايما في إشارة لفكرة الشبح أو الشيء الخفي اللي جوانا في تجاربنا الآنية، وتحديدا في تجربة البعد عن قرب. فعايزة تقول لنا حاجة على ده. أساسا كتاب جغرافيا بديلة كان أول كتاب، يعني أول ديوان شعري ليا بعد ما سبت مصر. فده معناه ان انا قعدت كام سنه من غير ما اكتب اي حاجه فعلا لغايه ما قدرت يعني الاقي نبره صوتي في الكلام في التجربه دي. فلو احنا بنتكلم عن البعد، يعني اول ما بتسمعي كلمه بعد او هجره او ان الكائن يكون في غير مكانه بيبقى فيه يعني حاجات قريبه بتيجي على بالنا. يعني منها الحنين مثلا او المقارنه بين مكانين. اعتقد انا كنت مهتميه بحاجه تانية، وهو ده اللي خلى جمله زي دي تتكتب.
انت عارفه في الكتب في يعني في العصر الوسيط في الثقافه العربيه كان في تصور طبعا ان مفيش حياه اصلا بره المحيط، بره بحر الظلمات اللي هو المحيط الاطلسي. تمام. ده في لغايه القرن الثامن والتاسع. وده كان في العالم كله، يعني احنا ما كناش متاخرين، بالعكس احنا كان تصورنا عن خريطه العالم اقرب للحقيقه من ثقافات تانية. لكن في القرن ال 12 في واحد اسمه الإدريسي كتب كتاب اسمه نزهة المشتاق، فكان بيتكلم عن عبور بحر الظلمات. فهو كان شايف انه في جنيات، وان الامواج البحر ديت كبيره زي الجبال ومش ممكن تتكسر، وان ما فيش شمس وراه، فالسفن اللي بتروح ما بتبقاش شايفه عشان ترجع. انا كنت فعلا يعني مؤثر فيا جدا الوصف ده، وانا بدور طبعا يعني اثر فيا ده، وانا بدور على يعني ازاي اكتب اللي انا حاسه بيه مثلا في كندا باللغه العربيه لناس اصلا ممكن ما يكونوش شافوا كندا، وممكن ما يكونوش مروا بتجربه الغرب. القرايه دي كانت ملهمه جدا، لانه هي خلتني احس ان السؤال مش عن البعد، هو سؤال عن ازاي تعبري بحر الظلمات ده، وهل احنا قادرين نعبره فعلا، ولا يعني اقصد مش في احتمال مثلا ان الواحد يروح وما يحصلش اي حاجه، يعني يبقى بس نقل مكانه. وكمان السؤال عن الكتابه، ازاي تتكتب تجربه العبور دي، تجربه انك انت في مكان تاني. وبالتالي كان يعني في شويه كده يعني حظ ان الواحد يحس انه يمكن الحنين مش اهم حاجه في التجربه كلها. هي يمكن الضلمه انك انت يعني عبرتي وعايزه ترجعي تاني، ترجعي مجازيا، ترجعي لان دي ثقافتك، ترجعي من غير ما ترجعي بجسدك، يعني انك انت ازاي تفضلي مرتبطه بجزء من الثقافه ديت، واسئلتك وهي بتتطور ما تكونش بتتطور في ارض اجنبيه، ما تبقاش بتتطور لانه دراسات ما بعد الاستعمار بتحب الادب يبقى شكله كذا فانا هكتب كذا، او الناس اللي جايين من اماكن مختلفه بيقارنوا بين مكانين فانا كمان هقارن. فازاي تنفي كل الحاجات ديت؟ ممكن يكون يعني الالهام ده جاي فعلا من كتاب تراثي في الجغرافيا، يعني اقصد ان هو بيخليك، بيساعدك على انك تفهمي ان الكتابه مش المفروض تبقى هنا ولا هنا ولا هنا، تبقى فين. تبقى في الرحله الداخليه ديت فعلا اللي انت بتكتشفي فيها البعد في الوطن، يعني بمعنى ان انت ما كنتيش في الوطن ده، ما كانش مكان مثالي، يعني ما كانش جنه، فمش هنحوله لصوره وهميه ونكتب عن الحنين. والمقارنات مش مفيده في رأي شخصي، يعني برضه في الوضع، في وضعية المهاجر أو العايش في وضع مكانه في غير مكانه، المقارنات أساسا محسومة وجاهزة، يعني واتقال فيها كلام كتير، فبرضه دي مش وظيفتي. فإيه وظيفتك بقى؟ اللي هو ولا كل ده، هو القصيدة دي، يعني هو القصيدة اللي انت تشوفي فيها ان انت ان الحياة موجودة فقط رقم البعيد يعني الصورة اللي وصفتيها أصلا يعني لعبور البحر والموج العالي، يعني بتلغي فعلا ثنائية الحنين والتناصر. أيوة. وبتلغي كمان حالة الاعتذار اللي بتخلقها عدسة ما بعد الاستعمارية اللي كتير منكم بيلاقوا نفسكم فيها غالبا، خصوصا في السياق الأكاديمي، وخصوصا في المرحلة الزمنية بتاعت الثمانينات والتسعينات لما ابتدى صحيح يظهر ده كديسيبلين. هل في إمكانية أصلا للعبور ده؟ يعني أنا بعتقد إن لو حصل عبور ناجح هيكون في إمكانيات كتير. يعني أنا بعتقد إن سيبك من الكتابة، يعني حتى اللحظة أنا قابلت مثلا في كندا ناس غضبانين مهاجرين، طبعا يعني كل واحد عنده سبب للغضب، يعني من الهند هيكون غير من المكسيك، غير حد عجوز ساب مصر بعد 67. هو كان غضبان على عبد الناصر اصلا، بس الهزيمه بقى كانت يعني في النهايه كان مهندس شاب يعني.
ابتي مصري وجه وعاش وكده. هو قال لي حاجه انا ضمنتها في كتاب جغرافيا بديله. انا كنت بساله مره، هو كان اسمه فكري رضا الله، كنت بساله مره يا عم فكري ايه رايك في الهجره؟ سؤال طبعا عبيط جدا يعني، بس انا بنكشه يعني، لانه هو كان دايما اي حوار بيوصل للسياسه وبيوصل لعبد الناصر وبيوصل للهزيمه. يعني الراجل كان عايش هناك، شوفي بقاله كام سنه. لما انا قابلته في 2002 ولا 2003 وهو كانه لسه سايب مصر امبارح. فهو ده عكس التنصل يعني في ناس بتتنصل ودي حاجه مش اخلاقيه، يعني اللي هو فكره انه مش عايزين اي حاجه خلاص، يعني احنا كنديين، احنا امريكان. وفي ناس ما عبرتش بحر ظلمات زي عمو فكري. فهو قال لي بمنتهى البساطه يعني الهجره خطأ لا يصححه الا الاستمرار فيه. فانا ضمنت الجمله بتاعته في الديوان، لاني كنت حاسه فعلا انها جمله عظيمه، وهي بالنسبه له عندها يعني بالنسبه له في معنى محدد، بس بالنسبه لي انا هاخدها واعمل معنى تاني خالص. هي خطأ فعلا مش بيصححه غير الاستمرار فيه، لانك لو نجحت في العبور النفسي ده، في امكانيات كتير جدا هتمنعك انك انت تلخصها او ترفضها، او حتى لو رجعت بلدك ورجعت ماشي هناك، الهجره دي حصلت خلاص. بس كمان انت يعني غالبا في شغلك بتحاولي يعني تعتدي على زمنيه العبور، بمعنى انه غالبا رحله العبور دي هي رحله دائمه، وده بالنسبه لي مثلا متجسد في شغل اللجنه اللي انت مهتمه بيه، واللي انا فاهمه انك هتكملي شغل عليه اكتر السنه الجايه لما تروحي الاقامه بتاعتك في مارسيليا. وصفتي في جغرافيا بديله اعتقد وصفتي اللكنه لما الواحد بيتكلم بلغه اخرى كمرض وراثي، وكان في تطوير كتير للفكره في نص اللهجه اللي كتبتيه. فكأنه في كده تجسيد لفكره انه العبور ده حاله مستمره، مش حاجه بتحصل في لحظه وبتتم وبتنجح او لا تنجح يعني. ايوه اعتقد وانا بتكلم عن فكره النجاح هي فكره القبول بالعبور ده، ان هو حدث وامكانيه تستحق المغامره، يعني تستحق الجهد، لانه الحنين والتنصل هو رفض لفكره العبور. انا بس عايزه اوضح ده، يعني انا بتكلم عن ناس مشوا وسواء هم مسجونين في الحنين او في التنصل ما حصلش عبور، لان العبور ده ممكن يفتح امكانيات كتير قوي، بالتالي هو مستمر يعني سواء رجعوا او لا، يعني فده اللي بقصده. اوكي. اللكنه هنا يعني اقصد يمكن في جغرافيا بديله كنت مهتميه باللكنه بالشكل ده، المرض الوراثي الشفاف الذي يفتح انه فعلا اللكنه فضيحه. يعني اقصد انا بحب يعني لو انت في مكان تاني انت بتحسي اصلا انها تعريف يعني بتقدمك اكتر من اللون ومن الجندر ومن حاجات كتير، وده غريب قوي. يعني اقصد الشخص محترم لغايه ما يفتح بقه وتسمعي اللكنه بتاعته فتعرفي هو منين وبتصنفيه على طول، وتعرفي كمان الطبقه بتاعته احتمال يعني تعرفي كتير قوي عنه بس بمجرد. وده كان اهتمامي ساعتها في جغرافيا بديله، انه التوتر اللي بيخليكي مش من هنا في حته. لو انت في الاكاديميا وبتدرسي بتدرسي في الطلبه يعني بتبقي عايزه تثبتي انه لكنه يعني مش عاهه ولا يعني انه ملهاش علاقه بالمعرفه كمان، يعني اقصد مش ستيتمنت عن انت بتعرفي ايه او ما بتعرفيش ايه. فبياخد وقت لغايه ما تتحرري من ده اصلا يعني واخده بالك. بس انا اكتشفت بعد كده مثلا ان المسرحيات بتاع القرن ال19 بتاعتنا في نشأة المسرح العربي كان تقريبا ما فيش مسرحية من غير
شخص بلكنة. يعني اللكنة هي اللي بتعرف الكاركترز في المسرحيات. فاول ما الواحد يفتح بقه تعرفي هو اصله جريكي ولا شامي ولا تحت الخلافة العثمانية. طبعا المواطنين دول كلهم رايحين جايين في كل حتة. فهي كانت نوع من وصف الشخصية في المسرحية عبر اللكنة بتاعتها، من غير ما يقولوا بالظبط الشخص منين احيانا، يعني هو بس معرف بلكنته يعني. بس انا اعتقد ان الاسئله بقى الواحد طرحها في لكنه دلوقتي يعني ابعد من ده شويه، او بحاول يعني اشوف حاجه تانية تخص اللكنه. زي ايه؟ عايزه تقولي لنا شويه سنيك بيك على الحياه؟ يعني بصراحه الواحد حاسس ان هو يعني ان هو لازم يوسع مفهوم اللكنه، انه يبقى مجاز شويه، مجاز على وضعيات حديثه احنا عايشينها، سواء في يعني ملهاش علاقه قوي بانك تكوني عايشه في بيئه لغويه تانية. يعني اقصد انا بحس ان وضعيه الفرد بقى دماغي شغال كده في الفتره الاخيره، لاني بكتب في الموضوع، يعني انه بقيت احيانا اعرف الناس اللي قدامي ان هو شخص بلكنه او لا. كأن اللكنه تعبير كده خفي عن نوع من الغربة، الغربة في مكانه الأصلي حتى يعني. ففي ثقافات كاملة بلكنة، يعني ده يعني إحساسي واصل لدرجة إنه ممكن ثقافة كاملة يكون عندها لكنة. اللغة الفصيحة دي اللي هي مستوى تاني في التعبير عن الذات مش موجودة. فكل حاجة فيها لكنة جاية من حتة مختلفة. يعني بتحاولي يعني تتجاوزي محاولة توصيف اللكنة كمكون للهوية لحاجة أكثر مجازية زي ما بتتكلمي عليها في سياق الثقافة. فأنا عايزة أمسك في موضوع المجاز ده برضو في سياق توصيفك للكنة في النص اللي اتنشر في The Middle Ear، واللي بتستخدمي فيها فكرة برضو الشبح. فحتى لو سيبنا موضوع اللكنة ومسكنا في فكرة الشبح كمجاز، بحسه حاضر جدا في الشغل عامة. فلو تقدري تقولي لنا أكتر على الاستخدام ده، إيه مرجعياتك فيه؟ إيه جمالياته بالنسبة لك؟ يعني طبعا في سحر الخفاء، يعني سحر ما هو خفي في الاستخدام ده، بس هو يعني مثير. أيوة. جدا. هو ظريف والله ان الواحد يفكر هو جه منين اصلا الاهتمام بالشبح اللي هو بيعدي من تجربه للتانيه او من كتاب للتاني، بس بياخد شكل مختلف يعني. بس انا بعتقد يعني انه هو يعني في تجربتي الشخصيه له علاقه شويه بالموت، وبالذات موت الام. اعتقد يعني يعني لو انت متربيه في الريف يعني في معتقدات كامله اصلا قايمه على فكره الشبح. طبعا انا مش بحاول الريف المصري يعني لحاجه فلكلوريه خالص، انا بتكلم بجد يعني. اقصد يعني الناس بيخافوا من الاشباح، الاطفال مقتنعين يعني. يمكن لو في اطفال في مدينه بيقروا من قصص اطفال يكونوا خايفين من حاجه تانية، بس احنا كنا بالذات بنخاف من الشبح. وكان في فكره انه شبح حد ميت ده يرجع او يظهر يعني. انا اعتقد ان انا اهتميت بالشبح كمجاز عن جسد المرأة اللي لسه بيتكون في قصايدي الاولى يعني اقصد كنت دايما انا الشبح مش الشخص الميت يعني. الشبح اللي هو يعني الشبح اللي هو مش متشاف يعني، بس هو عنده وعي بنفسه ان هو شبح. لكن اعتقد مع كتاب الامومه المجاز ده اتنقل لحته تانية بسبب صور الام في القرن ال19 في التصوير الفوتوغرافي يعني. وازاي ان الام كان لازم تختفي ورا صوره طفلها
عشان يبقى الطفل في مركز الصورة. ففكرة التحول إلى شبح بإرادة دي يعني كان ملهم فعلا يعني، وما كانش عندي رغبة أوصل للمعنى القريب بقى. احنا بنتكلم عن البعد والقرب، المعنى القريب قوي اللي هو إنكار الذات، يعني اللي هو الأم يعني بتختفي لأن الحب بتاعها غير مشروط مثلا. ايوه يعني الواحد كان عايز يشوف حاجة تانية في الاختفاء ده. يعني ده ياخدنا للسؤال الجاي، يعني اللي ليه علاقة بكتاب الأمومة فعليا، يعني توصيفك للأمومة بشكل متجاوز شوية شوية بس كتير، يعني للصور النمطية بتاعة الأمومة كحالة إنكار للذات وكده. في حالة توصيف أكثر عضوية لفكرة الأم، غالبا يعني مستوحاة من صورة الأم المختفية وهكذا. ف يعني عايزة أسمع تاني منك تجربة الأمومة أو تفكيرك في تجربة الأمومة كتجربة ابتعاد، وتجربة الابتعاد دي كتجربة صانعة للهوية بشكل من الأشكال. وانا حاسه ان احنا يعني مشينا مع الابتعاد ده بمعنى الهجره والعبور. ولو احنا هنتكلم عن الامومه، يعني انا بحس فعلا ان كلمه الفطام هي اللي هتبقى يعني المفتاح اللي الواحد ممكن يفكر فيه، يعني لانه دايما يعني دايما في الكلام عن التروما بتاعت الفطام بيبقى الطفل هو اللي بيتفطم مش الام يعني. بس لو انت بس يعني غيرتي الوضع ده واتكلمتي عن ضرورة ان الام هي نفسها تعمل حالة انفصال ما بدل الاتحاد اللي التام ده، ساعتها يعني احتمال يكون في قدرة للأم كفرد، يعني انها تدرك كمية الصراع والذنب بقى وكل الحاجات اللي انا حاولت احط ايدي عليها في كتاب واللي ما حاولتش وفكرت فيها بعد، يعني ان هو يعني الفطام ده ممكن يكون حاجة اساسية في عمل علاقة أمومة فيها فعلا حب وفيها تواصل واتصال من غير عبء صورة الأمومة في المتن العام، اللي هي الصورة المثالية، الأم المضحية طول الوقت واللي عندها إنكار ذات واللي ما بتشتكيش، واللي أساسا شرط إنها تكون أم إنها ما تكونش عندها هوية منفصلة عن فكرة أمومتها يعني. بعد ما الكتاب صدر والواحد شاف قرايات وحوارات سواء مع قراء بالعربية أو لما صدرت الترجمة الإنجليزية، بدأ يبقى عندي سؤال تاني الحقيقة، يعني إنه أي سؤال حقيقي ممكن يتم استهلاكه وعمل كيتش منه. هو ده اللي قلقني في موضوع الأمومة دلوقتي، يعني وده غريب جدا، إنه مثلا مجرد الكلام عن المتن العام والتجربة الشخصية مش معناه إن هو في الحقيقة يعطي حجم كبير لأهمية التجربة الشخصية اللي مش مدركة نفسها. يعني أقصد الكتاب ما كانش من أحلامه أبدا إن هو يفتح باب الشكوى من الأمومة، لأنه يعني باب الشكوى من الأمومة يعني موجود، على فكرة موجود بشكل شفوي يمكن مش مكتوب، لكن أنا كنت بتصور إنه في حلم تاني كده، إنه إدراك صعوبة الأمومة والحاجات اللي مسكوت عنها فيها ممكن تساعد الناس إن هم يدركوا طريقتهم الشخصية للتحرر من الأمومة. والتحرر من الأمومة هنا مش معناها إن هي ترفض إنها تبقى أم، لو عايز ترفض ده يعني طبعا يعني مقبول تماما. أنا بتكلم يعني مش إنها تتخلى عن المسؤولية الأخلاقية بتاعتها كأم، لكن إنها من جوه التجربة ديت ممكن تحط إيدها على الصعوبات ديت وتحاول بطريقتها برضو تفكر فيها.
وهو ده اللي بيعمل أهمية لإن احنا نحكي القصص الشخصية عن أمومتنا. يعني وإلا لو كان الموضوع شكوى بس هيبقى فيه برضو شكوى المتن العام عن الأمومة، اللي هي يعني المرأة العاملة اللي مش قادرة تحقق طموحاتها، أو المرأة اللي مش قادرة تحس بأنوثتها مرة أخرى كما كانت قبل أن تكون أم. تمام. يعني أنا عندي سؤال تاني، هو في احتمال أصلا إن المرأة الأم تحس بأنوثتها بنفس الشكل بعد ما بقت أم، الشكل القديم؟ طب لو الموضوع كده يبقى أصلا كل كلامنا في الأمومة مش مفيد قوي. يعني اللي بقصده إنه طرح الأسئلة ديت هدفه إن إزاي الأمومة تبقى أصلا جزء أصيل في الهوية، وتعيد ترتيب كل الحاجات اللي حواليها. ومش شرط ان انت تحسي بالحريه بنفس الطريقه اللي كنت حاسه بيها قبل كده، ولا بالهويه بنفس الطريقه، ولا بالانوثه بنفس الطريقه. شرخ الامومه ده اكيد له تاثير هيخلي حتى فكره الانوثه مختلفه. فانا حاسه بصراحه انه كويس قوي ان يبقى في حوار، وان الناس يبداوا يتكلموا، لكن برضو كويس ان يحصل مراجعات من وقت للتاني للحوارات دي، والا يعني هيتبني متن عام في فكره اهميه التجربه الذاتيه في الامومه، او اهميه الشكوى في الامومه، او مش عارفه. انا عارفه يعني اوصل فكرتي ولا لا، بس يعني انت ساعات بتكتبي حاجه وانت مقتنعه بها جدا، بس بعد كام سنه ممكن تقفي وتقولي انا حاسه ان في حاجه غلط. يعني انا حاسه ان يعني كويس ان الكتاب عمل حوار، بس انا حاسه ان الحوار ده بدا كمان يبقى متن عام. نخرج من ده ازاي؟ اكيد مش انا الشخص اللي يعمل ده، بس انا بتمنى فعلا ان في ناس تانية تتساءل وتقول التجربه الذاتيه بالشكل ده بقت كمان هي كمان متن عام. طب وبعدين لو سلمنا لفكره انه لحظة النشر هي لحظة يعني انتقال مركز النص المكتوب من الكاتب للقارئ، فممكن التحول ده يحصل يعني. بس انا حاسة نقطتك واصلة جدا من اللحظة اللي حاولت افهم فيها انت بتحاولي تعملي ايه في مسألة الالتئام. انه الكتاب في النهاية هو كيف تلتئم. وانا يعني بالظبط حاسه انه تجربه الالتئام يعني منبثقه من فكره الادراك من ناحيه، وفكره مراجعه الحاله دي، حاله الامومه. وهي في رايي ورايي يعني انه يعني هو ده برضو الشيء المتجاوز في النص ده ليه المقاربات الجندريه التقليديه، ان هي مقاربه في الحقيقه بتعمل ريسنترنج لتجربه الامومه في فهم مشاكلها وهكذا، في مقابل مثلا التجارب او في مقابل المراجعات او المقاربات التقليديه اللي بتتعامل مع الامومه كحاجز او كعائق، مش كعنصر مكون بشكل من الاشكال. فهو في الحقيقه حاله ريسنترنج. انا مش مقتنعه اطلاقا اصلا ان الكاتب هيغير اي حاجه بشكل جذري، والا يعني كان العالم بقى مكان احسن. يعني اكيد بسبب كل الكتاب اللي احنا بنقراهم دول يعني. لكن هي الفكره بس هي فعلا زحزحت حاجه في المتن العام ده، بحيث انه يسمح لاصوات تانية انها تقدم قرايتها او تجربتها، سواء يعني اقصد مش لازم يكون كتاب في اشكال كثيره جدا للعمل ده. هي الزحزحه دي اللي مطلوبه. فيمكن علشان انا اللي كتبت الكتاب معرفش لو ده له دور، بقيت مهتمه كمان بمتابعه التبادل والتوافيق اللي قاعده تتقال في فكره شكوى الامومه دي. فتحسي في لحظه برضو بالاحباط. يعني ماشي، يعني كتاب اتقرا كويس دي حاجه ظريفه، بس مش ده طموحي. يعني اقصد ده جزء من طموحي ان انا اتقري، بس في طموح تاني اهم، وهو ان المناقشه تمشي لقدام شويه. اوكي. يعني ده بس اللي بقصده. اوكي.
طيب خلينا نعمل خطوة كمان في تتبع فكرة البعد من جسم شغلك ككل، يعني عشان نوصل للعمل الأخير في أثر عنايات الذات، اللي هو يعني عمل برضه ملهم جدا والله شكرا ليا بشكل شخصي كصحفية. أنا حكيت لك طبعا إنه إزاي في أثر عنايات الذات بالنسبة لي كده ممكن الواحد يتعامل معاه زي أي نص، يعني ممكن توظيفه بأشكال مختلفة. فأنا قررت أتعامل معاه كمنهجية لتتبع المعرفة، وتحديدا بقى يعني على سيرة البعد وكده، إنه في فكرة تتبع الأثر. في اقتباس من الكتاب بتقولي أنا مشيت في اتجاهها طويلا، وده خلاني أفكر في كمان حاجة تانية بتقوليها في النص، إنك أنت مش مجرد بتحاولي تنقلي مجموعة من الحقائق عن حياة هذه الكاتبة أو عن حياة عنايات الذات، ولكن يعني معاشته من احتياجات وأوهام وسوء فهم مع العالم. فلو ينفع توصف لنا حالة التتبع عن بعد من ناحية، وعملية إنتاج معرفة عن طريق حالة البعد ومحاولة التقرب ومحاولة سكنة الآخر والتلاقي بتاع الذوات، أو التلاقي المتخيل بتاع الذوات اللي بيحصل في شغل زي ده. هو فعلا عشان بس اثبت لك انه القرايات ساعات بتزحزح حاجه او بتنورنا، هيثم الورداني كتب مقاله مراجعه للكتاب، وكان كاتب فيها جمله كده اعتقد بيوصف فيها الكتاب، يعني انه قراءه الماضي يعني مش هتيجي غير من خلال قرايه العطب اللي جوانا. اكيد انا ما كانش عندي وعي او ما كانتش الجمله دي عندي متركبه كده، هي موجوده طول الوقت بس مش بالشكل الواضح ده غير لما قريت مقالته. يعني انه يعني في الاول ممكن يبقى عندك اسباب ليه عنايات الذات، يعني اقصد ليه مش لطيفه ذات. يعني انا عندي كلام كتير جدا عن لطيفه ذات اكثر جاهزيه، يعني لانه لطيفه ذات بالنسبه لي حد عمل انجاز ممكن اعمل حوار معاه، وحد كان عنده كمان صورة في الواقع، صورة قوية يعني، وبيتم تبادلها واعادة انتاجها حتى الان، من الحركة الطلابية 46 لجوازها من رشاد رشدي، يعني كل التفاصيل احنا كلنا عارفينها غير كتبها نفسها يعني. فليه مش لطيفة ذات؟ يعني لاني ببساطة ما كانش هدفي ان انا اعمل أيقونة عن امرأة كاتبة، يعني ده مش هدفي أصلا، ولا كان هدفي إن أنا أكتب قصة حياة شخص واملى الفراغات بتاعتها. الهدف هنا واضح إن هو طالع من جوه فعلا، إنه في عطب داخلي وفي تلاقي ما مع حد زي عنايات الذات في العطب ده، والعطب ده أسبابه تقريبا واحدة. يعني الظروف اللي انا قعدت احاول اقراها في وقت عنايات الذات، من قوانين الاحوال الشخصيه لطريقه علاج المرض النفسي لمؤسسه الدوله الثقافيه وازاي كانت بتنشر كتب، ده مش بعيد خالص عن نفس العطب اللي احنا تربينا فيه وتعلمنا ندافع عن نفسنا ضده او نتفاوض معاه. واخده بالك؟ فانا بعتقد ان قراءه الماضي هي الطاقة اللي شايلة كل رحلة البحث دي. هو يعني ما كانش بحث معمول علشان يدافع عن كاتبة مظلومة ويقول انها كاتبة موهوبة، دي اخر حاجة يعني ممكن اتمنى اعملها. بيحصل انك انت يبقى عندك سؤال شخصي عن حد، وبالصدفة الحد ده يكون عنده قصة، لكن القصة ديت تم استبعادها في الارشيف الرسمي وفي الارشيفات الشخصية. فعلى قد قدر الطاقة بيتم البحث، يعني فاهماني؟ وطبعا طول الوقت في ارتباكات ان المسار يتغير، انك انت في لحظه تحسي بالتعاطف الشديد معاها او بالغضب الشديد عليها او فاعتقد ان انا اتعلمت من خلال التجربه دي فعلا كتير، انه
انه فعلا علشان نقرا الماضي لازم نغير مكاننا طول الوقت. يعني استحالة تقري وانت داخلة عارفة انت هتقريه ازاي، لان لو ده حقيقي انت هتكوني عارفة النتيجة من الاول. يعني النتيجة من الاول كانت ان انا عايزة اعرف قصة عناية الذات، بس في بعد شوية ما كانش ده الهدف اطلاقا. معرفش لو انا جاوبت على جدا. وانا حاسه انه كمان اجابتك بتزحزح شويه بعض الافكار اللي كانت موجوده عن الكتاب، انه هو بيمثل حاله افتتان بما هو هامشي او بما هو خفي او بما هو غير موجود او بما هو منسي من الارشيف وهكذا. وانا يعني كنت بحس انه في حاجه يعني اكثر شجاعه وجرأة من ناحيه، وفي حاجه اكثر بحاول الاقي اللفظ بالعربي implication، في حاجه اكثر تورطيه اصلا في المحاوله دي من مجرد افتتان بما هو خفي او بما هو بعيد او بما هو يعني لان الحقيقه يعني اقصد لو كان الموضوع كده، يعني انا بحس ان اساسا معظم الماضي بتاعنا هو خفي وبعيد فعلا. يعني اقصد انت عندك اختيارات جوه الخفي والمستبعد. يعني هي مش عناية الذات بس المستبعده، يعني ما انا شايفه ان دورية شفيق مستبعده، ومش شرط حتى انها تبقى امراه كاتبه عشان تبقى مستبعده. في حالات ثقافيه كامله مستبعده. انت فاهماني؟ فانا كنت بس بتصور انه التقاطع مع الشخص ده بالذات ممكن يعطيك الطاقه دي. ما هو لازم يكون في يعني يكون في سبب يخليك تشتغلي على حاجه سنين او تمشي وراها من مكان لمكان. يعني الاسباب دي ممكن تكون عمليه جدا، ان انا عايزه اكتب تاريخ للست دي. في حالة انا مش هينفع، يعني مش هينفع اعمل ده. كان لازم يكون في سبب تاني، وهو التقاطع ده اللي هو بيخليكي حتى تشوفي الاختلافات. وبالتالي انا بعتقد ان اي قراءة للماضي هي قراءة لنفسنا فعلا. يعني اقصد انت بتكتشفي ايه اللي بيخصك في الماضي وانت بتقرا الماضي، مش قبلها. فكان ممكن مثلا في لحظة مختلفة اكون مش مهتميه بالذات فعلا بقضايا النشر في الستينات. يعني اقصد اطلاقا يعني انا حتى يعني ككاتبه شابه ما كنتش مهتميه ولا في خناقه مع الحكومه ولا بنشر عندهم. يعني اقصد فما كنتش مهتميه بالموضوع ده اصلا. لكن لما بترجعي تقري الماضي بتشوفي ده جزء من حاجه اكبر بكتير جدا مؤثره لغايه النهارده. شكل السلطه دي وشكل القوانين دي وشكل المجتمع ده. فانا اقصد يعني احنا بنعرف حاجات عن نفسنا كمان يعني اثناء تجربه القراءه دي. هو يعني ده تحديدا كمان اللي بالنسبه لي بيخلي النص ده يعني ممكن فعلا مقاربته كمنهجيه في أيوة. في انتاج المعرفه في الحقيقه يعني. ده كلام كبير على فكره لينا. بس حلو صح؟ بس حلو. بس اقصد انه تحديدا يعني طريقة رسم السياقات، ازاي بنشاور على مثلا تطور مؤسسة العلم النفسي في مصر او منظومة النشر ونشر الدولة وهكذا. اختيار السياقات المختلفة اللي بتدلل على حاجات في حياة الشخص ده، واختيار هذه السياقات في رسم الصورة العامة هو في الحقيقة شيء ملهم شوية لما بنيجي بنتكلم انه الحاجة ليها معنى لوحدها وليها معنى تاني لما بنحطها في السياقات المختلفة دي. ايوه. لان هو يعني المصير الشخصي، يعني اقصد من حق اي حد يفكر ان المصير الشخصي دي حاجة قدرية. هو ربنا كاتب كده لعناية الذات من قبل ما تتولد، رايت؟ بس هو المصير الشخصي فعلا هو نتاج كل ده. يعني انا يعني مش ممكن الواحد يعني يفكر انه البرنامج اللي انا كنت بسمعه في التاكسي وانا جايه هنا يعني له علاقه بسياق سياسي وثقافي كامل. يعني اقصد هو مش حاجه منفصله يعني. وتعبيره عن كل الحاجات العميقه اللي احنا مش شايفينها ديت ممكن نفكر فيه. لكن في حياه شخص بقى لعبه المصائر ديت مش لعبه قدريه بالمره، هي لعبه داخل فيها
يعني جمال عبد الناصر شخصيا كان بالنسبه لي شخص له حضور وانا بفكر في عنايات. مدام افلاطون الخياطه كان شخص له حضور، يعني هو ده العالم اللي هي اتحركت وعاشت وحلمت واحبطت فيه ببساطه يعني. طيب معاطف شبه الوحده، معاطف شبه الوحده فاكراها زمان ده مره معطي 95 بالظبط كده. انا كنت عايزه يعني كنت عايزه ابدا شويه او كنت عايزه استخدم المقطع ده علشان اسال عن الوحده كحاله ابتعاد او كحاله بعد. ازاي البعد اكشلي ممكن يكون حاله او sensibility نقدر ننتج من خلالها او نشتبك من خلالها بشكل مختلف شويه. السؤال بتاعك خلاني افكر في الثوره المصريه. فهو الاحساس بالوحده هنا احساس ملوش علاقه بفكره انك عايزه تكوني في المكان، وان كان الواحد لحظه الثوره المصريه وهو بعيد على طول عايز يجي وعايز يبقى فعلا شاهد على اللي بيحصل يعني. لكن كان في وحده بتحسيها في لحظات المجد الجماعي من نوع تاني، ان انتي اصلا ما فيش جواكي، ما كانش فيه موجود مكان لده. يعني جيلي انا ما كانش ابدا شايف ان هو هيقدر يغير الواقع السياسي باي فعل بجسده يعني، ولا حتى بالكتابه طبعا، بس اقصد ما كانش شايف ان هو في حوار او متورط بشكل مباشر في ده. زائد ان معظم الناس الواحد بيعرفهم من الجيل ده هاجروا من اخر التسعينات واول الالفيه، وبقى الوضع كانه وضع ابدي مش ممكن حتى التفكير في تغييره. والمتابعه بتاعته حتى كانت قليله يعني بمعنى انا مستغربه قوي دلوقتي، لان طول ال10 سنين اللي فاتوا الواحد بيتابع كل حاجه، بس كان في 10 سنين قبلهم المتابعه دي بتبقى مهمه لما تخص الناس. يعني حادث العباره، حادث الحريق بتاع القطر، فجاه الغضب المخفي ده يطلع، وفجاه يبان وكأن الفرد اللي قاعد في اوضته في قاره تانية مهتم جدا يفهم مين قال ايه وعملوا ايه ومين مات، ويعرف حتى عن الضحايا بدقه وكذا. لحظه الثوره لحظه مختلفه، من بدايتها لازم حد زي يحس بالوحده، بمعنى ان هو مش مشارك فيها، مش جيله اللي دعا ليها يعني، وهو بعيد يعني مش ممكن حتى يكون احد الافراد اللي بيشكلوا من الجسد الجمعي ده. فهنا بيتم فعلا حالة اشبه بالتحول، يعني التحول للمتابعه الشديده، ولانك تحسي انك انت متورطه، ولو في ايدك اي حاجه عايز تعمليها وكمان تيجي. وانا فعلا جيت يعني في فبراير لما وصلت، يعني كان مبارك تنحى بعدها بكام يوم، بس لما انا جبت تذكره ما كنتش عارفه ان هو هيتنحى، يعني كان شكل الموضوع مستمر برضه للابد. اللحظه اللي جيت فيها وبدات اروح الميدان، وكان في اعتصام مش عارفه عصام شرف، وكان في مش عارفه احداث برضو تانية، اللحظه دي هي اللي انا حسيت فيها بالوحده الحقيقيه. وكأن فكره انك انت تبقي في وسط الناس دي وتسمعي هما بيقولوا ايه، في صوت داخلي تاني بيطلع ما كانش ممكن يطلع وانت قاعده تشوفي المشاهد العظيمه والملهمه من ميدان التحرير وانت قاعده في اوضه لوحدك في قاره تانية. يعني هناك انت عايزه تبقي جزء من المشهد ده، لكن جوه المشهد حسب بصعوبه ده، ليس تعاليا على الافكار اللي كانت بتتقال مثلا، بل احيانا عدم فهمها. يعني انا فعلا في لحظه انا فاكره في عصام شرف، اسمه عصام شرف لو انا مش ناسيه، كان في شباب قاعدين يتناقشوا كذا وكانوا بيعرفوني، فانا قعدت معاهم، بس لغه المناقشه نفسها انا ما كنتش فاهماها. يعني كان في حاجه واقعه في قاموسي الشخصي اتبنت وانا غايبه، وكنت بشوفها لاول مره.
ده بيعمل يعني الحاجتين. يعني انت ربما بالنسبه للصحافه فكره انك تكوني شاهد له وظيفه توثيقيه ووظيفه اخلاقيه، لكن يمكن الكاتب عنده مهمه تانية، لانه يعني طاقه التشاؤم بتاعته مش شرط تكون فعاله ولا منتجه ولا مفيده للناس اللي حواليه، لان في لحظه الصوت الجمعي ده محدش بيسمع اصوات فرديه اصلا، زي ان الصوت الفردي ده ما عندوش نصيحه يقولها، هو بس مرتبك. لحظه الثوره مش لحظه ارتباك على ما اظن، هي لحظه يعني خروج ضد الكارثه، فهي لحظه تفاؤل. الافراد المتشائمين اللي عندهم اسئله دولت افراد مش ممكن يكون لهم وجود ولا حضور في اللحظه دي، ولو كان لهم حضور هيبقى حضور صدامي اكتر منه حضور فعلا يعني فيه انتماء للجسد الجمعي ده. هل في اصلا حتميه للتشاؤم في موضوعيه الكاتب والبعد وكده بالذات؟ وهل ممكن مثلا انه نواجهها بحاجه شبه الفضول مثلا او وبالتالي يعني لو نرجع تاني للمثال بتاع الثوره، يعني انه نتعامل مع الثوره دي كحاله كسر اعتياد مثلا، وبالتالي فهي حاجه جديده بطبيعه الحال، وهي جديده على الجميع بما فيهم يعني يعني اصحاب المشهد او من ينتمون لهذا المشهد هم غرباء في الحقيقه على هذه الحاله. فكنت بحاول يعني افكر تاني معاكي على حاجه ممكن تكون برضو بتتجاوز ثنائيه البعد والقرب يعني بشكل لا يعني ما هي اللحظه نفسها لها عمر، يعني هي مش لحظه ممتده، فانا اقصد يعني اكيد كان في لحظه ممتده ممكن نقول عليها 18 يوم او 21 يوم او كان فيها سواء انت موجوده جوه الجسد الجمعي ده او براه، هي لحظه تفاؤل ولحظه كأن عارفه الزمن الخطي ده ما بقاش كده، ما بقاش ماشي كده، بقى هو وقف تقريبا، يعني هو وقف تماما. صح. وفي ناس غضبانه وواقفه ضد، عايزه تغير، يعني طالعه من كارثه. انا رايي الشخصي ان الجسد الجمعي اللي طالع ضد كارثه هو جسد نبيل بالضروره بصرف النظر عن الاخطاء اللي بتحصل في لحظه الثوره، وهو متفائل بالضروره حتى لو في ناس ماتوا، وهو كمان مش ممكن يسائل نفسه، لان لحظه الثوره مش لحظه مساءله، هي المساءله يعني يمكن بعد اللحظه دي ما بتعدي، المساءله ممكن تستمر يعني سنين، بس في اللحظه دي ما فيش ده. انت كحد غير قادر على انك تصدقي الجسد الجمعي ده مده طويله، بتبقي اقرب للتشاؤم من المشاركين فيه. اوكي. فانا حاسه ان هو يعني مش ابن واعي، يعني مش ان هو انا اكثر وعيا فشايفه اللي هم بيعملوه ده، لا خالص. صح. هي فكره بس كأن في حاجه في الكاتب بتخليه يتفرج حتى على نفسه احيانا اكتر ما هو يشارك ويتورط، بالذات في الحاجات في الجسد الجمعي ده. فانا بتصور ان المشكله كانت في الحته دي، انه بسرعه تتحمسي وتبقي هتموتي وتبقي مع الناس، ولما تبقي مع الناس تبقي محبطه كأنك عايزه تشوفي الصوره من بعيد شويه يعني، ولما بتسمعي بقى الكلام اللي بيتقال هم دول الثوريين اللي بيقولوا كده، ده غريب قوي يعني. انت فاهماني؟ أيوة. فهو مش موضوع ان عندك يعني حل او عندك وعي مختلف، هو ربما يكون فشل انك تكوني جزء من اللحظه دي. بس الوحده هنا لها معنى، يعني ايه؟ يعني الوحده اقصد يعني الرومانسيين بيتكلموا عنها كانها اختيار مثلا. أيوة. يعني انا مختاره ابقى وحيد. في ناس يعني بيحسوا وجودي كده ممكن يقولوا انها فشل يعني فشل في عدم وجودها، في كسرها او في ازاحتها. بس الواحد حاسس برضو ان الوحده دي هي حاجه فعلا ممكن تكون كويسه قوي، تكون بنت وعي، يعني انه انت بتحاولي تعملي الاتصال ده وبتبذلي جهد تجاهه، بس لازم تحترمي ان دي طاقتك،
يعني انا فاكره كان في واحنا صغيرين يعني كمجموعه من الكتاب الشباب كده، حد فينا قال انا واصدقائي في عزله. اوكي. فغيري بقى انا واصدقائي في عزله لانا واصدقائي في وحده، بمعنى ان يعني ممكن حتى جماعه تبقى بتعاني من الوحده دي مع بعض، يعني مش بمعنى شخص لوحده اللي بيعاني من الوحده يعني. وانا بعتقد ان احنا في لحظه زي دي دلوقتي، ان في جماعات في الحقيقه هي في عزله، وهي داخليا كجماعه بتعاني من الوحده دي وما عندهاش حل تاني يعني. صحيح صحيح. ويعني ازاي نحول، مش بمعنى تفاؤلي سخيف يعني، بس ازاي نحول الحالة دي من حالة وفاء لحالة وجود بشكل من الأشكال. هي في الحقيقة برضه ممكن تبقى مساحة منتجة لشيء ما يعني. أكيد في لحظة فعلا مش هتسمح غير بكده. صحيح. يعني اللحظة دي ممكن تكون ظروف سياسية وقوانين وشكل مجتمع يعني ليه لا، يعني أقصد ليه كل فعل تاريخي منتج هو ابن عمل جماعي، يعني عمل جماعي بالمعنى يعني بالمعنى الكبير يعني اقصد في اعمال جماعيه برضو محدوده في جماعيتها وممكن تكون منتجه. صحيح. حتى لو كانت على مستوى بس الناس يفهموا ايه اللي بيحصل يعني. انت فاهم ايه اللي بيحصل؟ لا. حلو قوي. فيعني ده ممكن يكون في حد ذاته يعني بندعي يعني، بس مهمه يعني، ممكن يكون فعل يعني ناجع زي ما بيقولوا، ان الواحد فعلا بيحاول يفهم اصلا ايه اللي بيحصل، سواء بتحركه لوحده احيانا او مع اخرين احيانا عشان يفهم يعني. طيب يعني سؤالي الاخير ممكن يكون ملوش علاقه بموضوعنا قوي، وانا ما اعرفش انت بتتعاملي معاه ازاي، الاسئله ليها علاقه بشكل الانتاج والجانر وكده يعني. بس هو في الحقيقه انا عندي فضول فعلا على يعني توجهك لكتابه نصوص طويله نون فيكشن في الفتره الاخيره. وايه الحاجه اللي الكتابات دي عملتها في مقابل تجربتك مع كتابه الشعر؟ هل زحزحته؟ هل عملت له ديسبيسمنت؟ هل ده حاجه وده حاجه؟ يعني خلينا نفكر انه يعني يمكن يكون افضل حقيقي ان احنا في الثقافه بتاعتنا نفكر في مفهوم الكاتب اكتر من الشاعر. يعني اقصد الكاتب اللي هو بيجرب انواع ادبيه كتير، مش بيجرب يعني لانه عايز يجرب، يعني انا مش عايزه اكتب روايه مثلا يعني، بس يجرب بمعنى انه يكون كاتب عام، يعني كاتب عام يعني ممكن يكون في حياته او في الكارير بتاعه الشعر فعلا اهم حاجه، لكن عنده حاجات تانية بيحس ان هو مش ممكن يعبر عنها غير بالشكل ده. يعني مش ممكن القصيده كفورم تنفع ان هي تتضمن كل مروحاته واسئلته وسرده فيها، فيبقى في نوع ادبي تاني، ومش شرط النوع الادبي التاني ده يكون موجود وجاهز بالفعل، ممكن يتم اختراعه. يعني ممكن يتعمل كتاب فعلا هو مزيج من الانواع الادبيه، والشاعر ديت نفسه الحريه اللي هو عايزها ان هو يمشي ورا اسئلته يعني مكان ما توديه يعني. فممكن يخرج من النقد الادبي لسرد الروائي لشعر لكذا كذا. يعني اقصد احنا مفهوم الكاتب في الثقافه العربيه القديمه اهم من موضوع من الشاعر فعلا. يعني احنا دايما بنتكلم على ان الشعر العربي القديم الكلاسيكي هو فن العرب اللي ما فيش حاجه زيه يعني. بس احنا في الواقع كل الكتب كمان اللي احنا بنقراها ديت هي كتب نون فيكشن، ومن يعني من الجاحظ لابن المقفع للغويين للنحويين اللي كانوا بيكتبوا الانساب والتراجم الخ. انا رايي شخصي انه الكاتب هو مهتم فعلا بانتاج المعرفه، فيمكن في الشعر بيتم انتاج المعرفه فيه بشكل محدد جدا ومش ممكن توظيفه ولا يبقى حاجه تانية يعني. بينما انتاج المعرفه ممكن يتم من خلال يعني كتابات اخرى، يعني اذا صح الكلام كده.
فانا بعتقد انه كمان الشعر يعني طبعا هو ولا الهام ولا كذا، بس في جزء كبير فيه خاص بالعشوائيه وبالحظ وباللحظه المناسبه. بمعنى انه انا حتى الان مش نوع الشاعر اللي بيعمل قرار ان هو يكتب قصيده، لكن ممكن يعمل قرار ان هو يتفرغ لما القصيده تيجي، يعني يسيب كل حاجه ويعملها، ويعمل قرار يختار ايه في القصيده ويحذف ايه، وبعدين يعمل قرار القصيده اصلا تتنشر ولا لا. كل دي اختيارات، بس في جزء عشوائي، صدف، حظ، حاجات كتير بتدخل عشان قصيده حلوه تتكتب يعني. بينما في الكتابه لما يعني ما بتعيشي شويه حاله الكاتب العمدي، بيبقى فيه فعلا مكان للتخطيط وللقرايات ولإعادة الكتابة وإنك تغيري وضعك نفسه وإنت بتكتبي. ودي في حد ذاتها متعة تانية، يعني زي ما القصيدة فيها متعتها لا تضاهى يعني. الكتابة اللي زي دي كمان ممتعة ودايما ضرورية، لأنها لو مش بتجاوب على سؤال خاص بيا ما كنتش هيبقى عندي صبر أخلصها أصلا الحقيقة يعني. فأنا أعتقد إن اللحظة دي بأمانة يا لينا يعني لازم الدنيا تتفتح شوية يعني فيما يخص الكتابة يعني أقصد حتى الواحد بقى حاسس شوية بالملل أحيانا من فكرة الأنواع الأدبية المحددة اللي لها ملامح وشروط يعني الكتابة المفتوحة موجودة في التراث العربي، مش معنى إنها موجودة في التراث العربي إن إحنا نتبناها، بس أنا أقصد أقول إن الثقافة العربية كانت عظيمة وكانت مهتمية بإنتاج المعرفة لما كانت تكتب نون فيكشن، وإن النون فيكشن ده ما بقاش مهم في القرن العشرين إلا ما ندر يعني. فيمكن دي لحظة مناسبة إنه يرجع كنوع أدب تاني. أنا عايزة أدافع عن نفسي وأقولك إن أنا مش منطلقة خالص من برضو فكرة إنه إيه الأنماط الأدبية الأقرب إلى طبعا لا أنا بالعكس أنا كمان بحس إنه يعني لو أنا منطلقة شوية من برضو تيمة البعد في السؤال حوالين هل كتابة النون فيكشن أبعدتك عن الشعر مثلا، بس في المقابل يعني وأنا براجع السؤال من واقع ردك يعني هو في الحقيقة في حالة تهريب مستمرة من عملك على الكتابات الشعرية في شكل تحديدا قصائد نثرية والكتابات النون فيكشن يعني في عمق. بس سؤالك حتى يعني اضافتك ديت يعني حاجة مهمة جدا بالنسبة لي، انه يعني احتمال يكون الموضوع مش البعد عن الشعر يعني ونقطة يعني، بس هو كمان توسيع الطريق للقصيدة اللي تستحق تتكتب. يعني اقصد يعني ما فيش داعي برضو انك تحملي القصيدة اكتر مما تحتمل، يعني انها تستخدم في انتاج معرفة مش بالذات هي يعني مناسبة ليها يعني. فيمكن المحاولات التانية دي بفكر بشكل بسيط معاكي يعني ممكن تخلي الواحد لما يقعد يكتب قصيدة يكون رايق اكتر يعني بس يعني عايزة اقولك على حاجة ان انا بشتغل على ديوان جديد. اوكي. وهو انا بهرج مع اصحابي بقول لهم على فكرة الديوان ده انا هكتب عليه من بره ان هو ديوان نون فيكشن، لان في نصوص انا في حوار معاها، النصوص كلها كتبت في القرن 19 وانا القصايد دي عبارة عن يعني من ناحيتي انا الحوار مع النصوص دي. فطبعا احنا واخدين الموضوع بتهريج حتى الان لانه يعني مفيش حاجه اسمها كده، بس انا فعلا بدات افكر انه ليه لا يعني اقصد لو ليه في شكل معين حتى لقصيده الناس اللي احنا عرفناها، ما يمكن دي تكون طريقتي كمان ان انا اجدد صوتي او الاقي الصوت المناسب للحظه اللي انا عايشاها دلوقتي يعني. صحيح. فهنشوف. انا حاسه انه دي يعني نقطه هايله كمان يعني ان احنا نوصل المرحله الاخيره دي في حوارنا يعني. أيوة. كمان انه يعني مساله الشكل والمضمون والتئامهم مع بعض يعني ان هو ده اللي بيفرض نفسه على تجربه الكتابه وتجربه الاستهلاك برضه بمعزل عن التشكيلات او الليبلز اللي الناس بتديها للاشكال الادبيه المختلفه. فانا استمتعت جدا وانا كمان دي لحظه ودي لحظه رائعه لحظه رائعه لدخول القط معانا في النقاش. كنت بقولك في البريك يعني انه ان انا حاسه انه يعني
مش عارفه قد ايه انه زي ما بيقولوا بالانجليزي الواحد does justice لما بنحاول نعمل كده رحله مكثفه لتراثك الادبي كله في خلال ساعه حلو زمن. قوي تراثك الادبي. شفتي؟ فمش عارفه قد ايه موفق ان الواحد عمل كده، بس في نفس الوقت ممكن يبقى فيه قيمه لان احنا نربط الحاجات في بعضها او نفكر فيها بشكل متقاطع ومتداخل. فعايزه اشكرك جدا على وانا حقيقي متشكره الرحلة جدا، دي. انا اتبسطت جدا ونسيت ان في كاميرا اوقات حلو. طويله هو ده وخبطت الميكروفون هو كتير. ده الهدف. طيب شكرا يا ايمان. شكرا يا